رمضان مبروك، رمضان كبرك، ربنا يتقبل، صيام مقبول، على أمة محمد، آمين. رمضان لمتنا وفيه حكايتنا، حكاية العمر والسنين، حكاية الناس الطيبين، على زمان ولا توا، الخير ما زال في الناس، أشكال والوان، التسامح صفة المؤمنين، والخير ليوم الدين، نبو صفحة جديدة، هو تاريخ اليوم، سامحوا بعضنا ونرجعوا أخوة ملتمين، والسلام رايتنا دوم التحدين، نبنوا بلادنا على خاطر صغارنا، ونحلوا باب الود بين أهلنا وناسنا. يا رب لم شملنا ووحد كلمتنا، بغربها وشرقها وجنوبها، وعلى الخير ملتمين. يا الله قول يا أمين ومن يسمعنا، آمين. رمضان مبروك، رمضان كبرك. يا مساء الفل يا حواج، ما تقوليش خير قديمة تخمم وتفكر؟ يتهيألك يا بريكة، وبعدين ما فيش ولا بني آدم عايش في الكرة الأرضية ما يخممش وما تخطرش عليه لقطات وأيام عاشها وشافها. باهي شاركني، مش رفيقة عمرك ومصغارك، قول لي تربح شي اللي تفكر فيه. نقولك لكن سولتك بالله يا حاجة بيناتنا. يا حاج، عمرك قلت كلام ولقيت واصل لغيرك؟ أبدا مستحيل، لكن أنا بصراحة خايف. معقول أنت يا صقر تخاف منك الناس كلها والشارع يضرب فيك بالمثل وكلها تنادي فيك؟ بركة قوي الحركة. إيه لقوي حركة لجاكي شان، أنا خايف من المستقبل اللي مش عارف وين ماشي. وعلشيني خايف؟ بصحتك وصغارك وكل واحد بحوشه وصغيرته. إيه نعرف وربي يعطيهم الوقت الطيب، لكن أنا ديما نخاف من المجهول. وعلاش؟ في حد يدور فيك يا حاج؟ حيه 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 حيه، نقولها مستقبل مجهول تقول لي في حد يدور فيك، وبعدين قولي لي خيرك ما تدويش وديما تخمم، تي ما هو من سعة الذاكرة اللي في راسك ما تجمعش. الدنيا خود وهات وهات وخوت. ايه الدنيا بخوت. وهاك تعرف الدنيا بخوت. انت بتقول يا صابت يا خابت. الدنيا حدود. اها الجود بالموجود. معناها تفائل وخلي عندك امل. الامل في شبابها، هذا اللي خايف عليه. كل واحد وقسمه، كل واحد ورزقه، واللي ما يحصلش طريق في رب كريم يا حاج، واللي ما عندهش كيف يدير يسعى ورح ينول. والنعم بالله يا بريكة، والنعم بالله. رمضان مبروك، رمضان كبرك، ربنا يتقبل، صيام مقبول، على أمة محمد، آمين. رمضان لمتنا وفيه حكايتنا، حكاية العمر والسنين، حكاية الناس الطيبين، على زمان ولا توا، الخير ما زال في الناس، أشكال والوان، التسامح صفة المؤمنين، والخير ليوم الدين، نبو صفحة جديدة، هو تاريخ اليوم، سامحوا بعضنا ونرجعوا أخوة ملتمين، والسلام رايتنا دوم التحدين، نبنوا بلادنا على خاطر صغارنا، ونحلوا باب الود بين أهلنا وناسنا. يا رب لم شملنا ووحد كلمتنا، بغربها وشرقها وجنوبها، وعلى الخير ملتمين. يا الله قول يا أمين ومن يسمعنا، آمين. رمضان مبروك، رمضان كبرك.